السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، صباحكم بالخير، مرحبا بكم في قناتي Les délices de Bouti. اليوم جبت لكم وصفة سهلة تندار في la saison تاع الشتاء، اللي هو الفول. حنا نقولوا له روس البراطل. روس البراطل واش هو؟ هنايا نجيبو الفول اللي يكون شوية صغير، ماشي هذاك الخشين بزاف اللي يابس هكذا. انايا غسلته نظفته، راح نعطيكم كيفاش انا قطعته. دوك نعطيكم اللي قطعت بها. واش نديرو d'abord؟ نحكمو هكذا منا ونحيو كشما كي يعود خشين، تلقاو فيه هنا الخيوط، هذا الخيط هذا تنحيوه ها هكذا. ما فيهش، انايا هذا طري ما فيهش يعني الخيوط. شتي هكذا نلقى لكم وحده اللي فيها الخيوط، ومن بعد نقطعوه. تحبوا تقطعوه، المهم قطعوه رقيق، انا نحبو رقيق كيما هكذا. تحبوا تقطعوه بالموس هكذا، تحبوا تحطوه في هذيك la moulinette، دوك نعتها لكم، هذيك تاع البلاستيك اليدويه. voilà، كاش ما تلقاو كحوله ولا حاجة نحيوه. انا عندي هذا، عندي 3 jours ملي شريته، راح يبدا شوية يكحل، mais bon راهو ça va. voilà، كي يكون رقيق شوفوا ما يكونوش فيه هذوك السلوك، الخيوط هذوك. par contre كي تلقاو الخشين راح يكون هذا كامل تلقاوه خيط هكذا. voilà، نعطيكم كيفاش نقطعو. انا رحيتو بهادي، voilà مازلت ما غسلتهاش، هذا وين كملت رحيت بهادي. قد ما تحبوه، تحبوه خشين هكذا، هو ما يجيش خشين بزاف، تحبوه رقيق ديروه رقيق كيما انايا درتو، نحبوه رقيق. اذا حبيتو تقطعوه بالموس هاهي هكذا، بسم الله. نديروهش خشين. voilà voilà هكذا، juste نعطيكم شوي هكذا، ونبداو دوكا نحطوه يطيب. نبداو بالحاجة الاولى، نحطوا الفول تاعنا، بسم الله. وكي تشوفوه هكا راهو يبان لكم بزاف، mais من بعد راهو يدبال ويعود شوية برك. نحطوا له 3 سنينات تاع الثوم، كنت قطعتهم صغار ورقاق، 3 سنات نقطعوهم رقاق خلاص هكذا. نحطو 5 مغارف تاع زيت، بسم الله. ونحطو الملح، بسم الله. voilà، نحطوهم على النار. دوك يطلق الماء نتاعو ويدبال خلاص، نغطيوه ونحطوه فوق النار. voilà راهو فوق النار يدبال هكذا. حبيتش نمشي la vidéo، حبيت نعطيكم هاد المرحلة. دوك نخليه حتى يدبال خلاص ونرجع لكم. بعد ما دبال الفول تاعي، شوفوا راهو دبال خلاص، ما مذوقو هكا يشهي، يهبل بنين على الكيف. اللي تحب تحط البصله الخضراء الطويلة، تقطع زوج ولا 3 وتحطها تدبال معاه في الاول كيما تحبوا، مع الثوم كيما تحبوا. انا ما نحبوش بالبصله، donc نديرو بالثوم برك. ورايحه ندير دركا مغرفه tomate concentrée وشوية هريسه، ونحط له شوية ماء و c'est bon. voilà خلطوها هكذا، نحطوا له قيمة كاس ماء. voilà voilà هكذا على حساب الفول. كاين فول اللي تلقاوه فيه الماء وكاين فول non. نكثروش عليه التحراك بزاف باه ما يجيناش ملبز. اذا لقيتوه مازال يحتاج الماء، انا رايحة نزيد شوية. voilà، بسم الله، هكذا بزاف يكفي. voilà، انا حطيت له الطوماط والماء تاعي، خليته يتشكشك. دوكا راح نرميلو كريبه فلفل حار هكذا ونخليوه ينشف، parce que ما يجيش فيه la sauce بزاف. ومن بعد نغموه بالدبشه، نديروا له الدبشه تمدلو نكهة مليحة. تحبوا à la fin تحطوا له شوية كمون، كيما تحبوا، parce que الفول يحب الكمون. نلتقي فيما بعد على طاولة التقديم. voilà، الفول تاعي بعد ما طاب، انا ندير له الدبشه هك ونغطيوه. شوفوا، ما نخليولوش، انا ما نحبوش ب la sauce بزاف. ها هو juste هكذا راهو bien. voilà، هكا مليح. donc رايحة نغطي عليه ونلتقي فيما بعد. هذه هي النتيجة النهائية تاع رز البراطل. voilà، حطيت له الدبشه من فوق، حطيت له شوية زيت الزيتون. رايحة ندوقو معاكم، بسم الله. انا درت له كسره خميره، شوفوا كسره ما شاء الله، كيما l'éponge. voilà، هذا هنايا راهو زيت الزيتون هكذا. voilà، هذا هو زيت la sauce، قلت لكم ديروا فيه شوية برك. شوفوا راهو يشهي، بسم الله. جا بنين ما شاء الله. قلت لكم اذا حبيتوا تحطوا له شوي كمون مع الاخر كما تحبوا، انا نحبه هكا بلا كمون. donc ان شاء الله ينال اعجابكم. ما تنساوش الاشتراك في قناتي، فعلوا الجرس ليصلكم كل جديد. مع السلامة، في امان الله.